اولا الفياق بكري، كيف الحد كيف الاثنين كيف الجمعة كيف السبت. ما كنحملش ريحه النعاس في داري. ويوميا 7 العشية يتسد الباب. اي حاجة في الدار ما تمس، كل حاجة تبقى بلاصتها. الفراش يتجمع يوميا، الدوش 10 دقائق، من بعد نسد الماء. العشرات اللي كيتفضوا. وهذا الشيء كله اللي قلت لك راني كاتبه ومعلقة في الثلاجة باش ما تنسايش. تبعيني. انتي هذا بيت بنتي، وكيف ما قلت لك ما تحركي فيه حتى حاجة. يلا هزي حوايجك ودخلي من البيت. شكرا. برك الجوع؟ لا. يلا الله يعاونك. سولتك قبل قلت لك واش فيك الجوع، اش قلتي لي؟ قلتي لي لا. كون قلتي لي اه كون راه سخنت لك الحريره ولا طيبت لك شي اومليت. اري هذاك اليوم بيتك. عمي الخضر، عمي الخضر تقطع عليا الماء. راه قلنا 10 دقايق للحمام. عافاك زدني غير 3 دقائق نشلل شعري عافاك. راه 3 دقائق اللي بقات لك الفطور، الا ما جيتيش غادي نجمع الطبله. شربيتي؟ بسم الله. وكلي. باش مريض؟ نعم؟ باش مريض؟ لا، انا ما مريضش، هادو غير الفيتامينات. كولي ولا شبعتي؟ لا، باقي ما شبعت. اش كدير؟ اش بان لك؟ بنتي ليا تاكل في هذاك الفرماج، وهذاك الفرماج راه مالح. علاش ماشي خاصك تاكل غير المسوس؟ شكون اللي قالها لك؟ هاد الدواء اللي كتشرب ديال ال tension، والناس اللي كياكلوا هاد الدواء ما كيخصهمش ياكلوا المالح، خصهم ياخذوا غير المسوس ولا غادي يطلع لهم ال tension. شي الا كليتي وسكتي ما يطلعش يا ال tension. واخا، نقدر غير نسولك؟ لا. واخا. غير خلي داك الشيء، انا غادي نجمع الطبلة وغادي نغسل حتى الماعن. كتعرفي؟ اي كنعرف، راه كنت ساكنة بوحديتي كاريه وماشي. صافي، انا راه سولتك باش تجاوبني جواب واحد، ايه ولا لا؟ ايه. بسلامه، جيت غير نقول لك راني غادي نمشي. بلاتي، بغيتك. اجي معايا. دخلي، كي جاك البيت؟ فن عمي الخضر، انا اصلا عجبوني اللوان وحتى الصداع ديال الزنقة ما تيتسمع كاع. مزيان، الغطا كافي، ما كيجيكش البرد؟ لا كافي، الله ودي عمي الخضر، لا انت عارفني انا موالفه بالبرد ديال الهضرة، وهذا البرد ديال هنا كاع ما كيخلعني. مزيان مزيان، عاونينا بنتي نطوي. ايه. هكاك، يلا سيدي، ايه عايش، مزيان، ايه. من اليوم غادي تباتي بلا غطا. انا؟ نسيتي القانون؟ اش قلنا؟ قلنا ان الغطا كيتجمع يوميا. الله يعاونك على قرايتك. هانتي شوفي هاد l'appartement غزاله، قريبه la fac وتطلع على الجرده فين تيجلسوا صحاب ال quatrième année. بشحال؟ 5000 درهم. ولا انا راه على 5000 درهم، واش كتحلمي؟ واخ بلاتي، هانتي شوفي هادي، هذا استوديو غزال، واخا بعيد شي شوية ولكن قدام الترامواي. ايوا بشحال هاد الشيء؟ هذه 4200 وداخله فيها حتى ال syndic. بزاف انور اختي بزاف. شتي مازال هذا نقدر نفكر فيه الا كانت شي وحده غادي تدخل معايا، ولكن حتى وحده ما غادي تبغي على بيت واحد. اختي راه فيك الفهامات انت بزاف، اش غادي ديري؟ بقاي عند عمك الخضر وهنينا. فين هو دابا هاد السمسار ديالك؟ صافي صاحبتي، ها انت راه صافي قريب يوصل. راه المدير هذا على هاد التعطيل. شوفي واش هذا هو اللي طالع. انا نشوف. السلام عليكم. السلام. تعطلت السي سفيان. توا كتعرف ديما الحركة والسوارت والرواج، ايوا راه ما كنساليش. بلاتي نشرب شي كاس الماء بعدا. مالك السي سفيان، بغيتي شي حاجة؟ ايوا فين هو هاد السرباي هذا؟ شنو بغيتي تشرب؟ ايوا شي كاس العصير بعدا l'avocat. واخا جاتك، هو دابا يطلع السرباي ونقولها له. دابا السي سفيان بغات شي دويره على قد الحال. وبلاتي. شوف اسيدي، واخا يكون غير بيت مع الجيران راه ماشي مشكل. وبوحدك؟ ايه بوحدي. لا انا ما كنتحاملش بداك الشيء. ها علاش ياك انت سمسار؟ ايه ولكن الكرا والبنات بوحدهم ما كنديرش داك الشيء. انا كنخدم غير مع العائلات والحاجات اللي فيها الشبهات خاطئ. اش من شبهات؟ علاش كتهضر؟ الله ينعل الشيطان. كلشي تيقول هكاك والاخر تيخرج فيهم العجب. دابا نفهمو ما غاديش تشفتي معنا هاد الغرض. ما عنديش هاد الساعة. واخا ما خاصش فيها نشوفو هاد السرباي ما نتعطل. يلا لبنى. Shit. الو. الو بابا، لاباس؟ ما لاباس والو. مالك؟ عيان وكتجيني السخفه. شفتي الطبيب؟ لا غتجي انت وخوك. والله ما عندي كي ندير بابا، ما باغاش ناكل من ال congé وراك عارف انا وعبد الجليل باقي باغيين نسافروا. والمهم بغيت تمشي عند الطبيب عيط لي وقول لي. Yes.